السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ سبھی خیریت سے ہوں گے۔ میں محمد علی امجدی۔ سامعین حضرات، آج آپ کے سامنے میں ایک ایسی صورت پیش کرنے جا رہا ہوں جن کے بہت سارے فضائل ہیں۔ اس صورت کا نام سورہ طارق ہے۔ کوئی بھی شخص اگر آسیب سحر کی وجہ سے پریشان حال ہیں، کافی دیکھا جاتا ہے کہ لوگ کافی تعداد میں سحر و آسیب میں مبتلا ہیں، تو ان کے سامنے کچھ ایسی صورتیں پیش کی جائیں، کچھ ایسے وظائف بیان کیے جائیں تاکہ ان کی پریشانی ختم ہو۔ تو ماشاءاللہ آپ کے سامنے میں ایسی صورت آپ کے سامنے لایا ہوں۔ جو لوگ بھی سحر و آسیب سے پریشان حال ہیں تو سورہ والطارق 3 بار پڑھ لیں۔ اگر کوئی شخص بھاگ گیا ہو تو ہماری خواہش ہوتی ہے کہ جتنا جلد ہو سکے وہ واپس آ جائیں، تو ان کے لیے بھی اس سورت کو 3 بار روزانہ ان کا چہرہ ذہن میں رکھ کر کے تلاوت کر لیا کریں۔ وہ بھاگا ہوا شخص بہت جلد واپس لوٹ آئے گا۔ اور سحر و آسیب کے لیے روزانہ 3 مرتبہ بعد نماز فجر اور بعد نماز مغرب سحر و آسیب میں جو لوگ بھی مبتلا ہیں ان کے اوپر دم کر دیا کریں۔ انشاءاللہ اس سحر و آسیب سے وہ شخص ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائے گا۔ اب آپ کے سامنے سورہ والطارق پیش خدمت ہیں، سماعت کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر، والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع، إنه لقول فصل وما هو بالهزل، إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا، والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر
فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه
رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا मुहतरम सामईन, आपने सूरा व तारिक समाअत किया। ख़ास तौर पर इनके फ़ज़ाइल ये हैं कि कोई भी शख्स अगर सहर व आसेब में परेशान हैं तो इंशाअल्लाह उनके ऊपर रोज़ाना बाद नमाज फ़जर और बाद नमाज मग़रिब 3 बार पढ़ के अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ लिया करें और दम कर दें। इंशाअल्लाह सहर व आसेब से बहुत ही जल्द छुटकारा पालेंगे। और ख़ास तौर पर जो भी अगर घर से भाग गया हो तो उनकी हाज़िरी के लिए जितना जल्द हो सके वो शख्स वापस आ जाएं तो
تو سورہ والطارق کی تلاوت کر لیا کریں، انشاءاللہ رب کریم بہت جلد صحت یابی عطا فرمائے گا۔